صلوا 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 على رسول الله. صلوا صلوا صلوا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. رمضان مبارك لجميع أفراد عائلتي الغالية المشتركة في قناتكم، قناة محترف الطيور. نصيحة الأحد، نصيحة اليوم: عندما تقوم بتنظيف بعض بذور أي طائر عندك، وخاصة النفخ على تلك البذور وإزالة القشور منها، فانتبه أن تطير أو تتساقط بعض القشور في عينك، لأن هذا خطير جدا يا غالي. قم بالنفخ في مسافة بعيدة، أو عندما تقوم بالنفخ تنظيف البذور من القشور فانفخ وعينك مغمضة، أو أبعد عنك المأكلة. لماذا؟ لأن بعض الأصدقاء كان عندما يقوم بالنفخ فإذا بقطعة أو قشرة صغيرة تسقط في عين ابنه، فإذا به تتسبب في ألم شديد في العين، لأنها نزلت إلى الأسفل، وأنتم تعلمون أي شيء يدخل إلى العين يؤثر فيها مما يؤدي إلى احمرارها، ولا قدر الله ممكن أن تكون عواقب نحن في غنى عنها. كان هذا هو فيديو اليوم، كان معكم أبو مكرم من قناتكم قناة محترف الطيور. رمضان مبارك.